يقولوا فيها باطيمات، يقلبوها باطيمات، فيها يبنوا فيها الناس. هي ضربة القايلة منها. هذا هو جبلهم شراوهم يبنوا فيه. أنا الحوايج أنا هنا ونتحلت البلاد هذي، نقول لهم هنا تحلت من بكري، يعني هذه البلاد كاينة بس غير الجبال خش فيها البنية ذا، هم يبيعوا للناس 2 ملاير الدار، برطمان ب2 ملاير. هاك هذاك غير كان جبل باعته الحكومة، شراو لي عندهم الدراهم يبنيو شوفي البرطمان يعمل 2 ملاير، هاي ساكنين فيه، هم خدموهم كل زي بعدهم، شوفي اللي كل زي بعدهم. صفر دي تاع من مولا شكون؟ تبعها اللي احنا شارين عنده. هذوما كل تبعها. شوف هذا حاطين كلها تبعها. واحد اخرين هنا. لا تبعها كلها. شوف كل واحد عنده la voiture. طلع في الجبل. شوفي داك ال meuble كيف ولا شوفي ولا بيرو تاعو. لا هم يسقطوا رواحهم مليح، والناس يشربوا زينهم برا وش يخدعوا. انا عندي فيلا. ما يعرفوش يخدعوا. الارض هم بناو لي فيلا. ما رحتيش وين كانت عندك اختي ساكنة ديك، وين كنت تصلي بك؟ الغمامة رحت. رحتي صورتي. يعني شوف عنابة، اللي يعرفها واللي ما يعرفهاش. انا نحكي على عنانبة، نحكي على اولادنا العنانبة وبناتنا وعنسانا. هاي تعرفوها ولا ما تعرفوهاش؟ هاي سيدي عيسى كيفاش ولات؟ غير الباطيمات ولات. ولات غير les villas والباطيمات، الدار 2 ملاير ولا 3 ملاير، لموا الصواحي في فرنسا كيما ديك المرأة اللي كانت تعاير في les immigrés، تقول لهم ماما لا خليني نقول هدية، اللي تقول لهم اما يرقدوا في الزبلة، يلقطوا من الزبلة ويرقدوا في القطر، ولا وانتيا وكيفاش طلعتي تم عندك قلتي 23 سنة، انت شفتك بعيني طلقتي في بدون الزبلة. شفتها. وانت تعايري في الرجال، قول انت اللي دواك تروحي تخلي البلاصة للاخرين، قول انت مش حابة تروحي، تروحي تلقطي في الزبلة، البنان الاخر تزي فيه من البيدون تاع la poubelle. وتقولي les jeunes مساكن راحوا كاش ما يلموا ارواحهم يتزوجوا يديروا projet باش يديروا مراة ولا. وانا في حاله les Algériens في الخارج. ولا تزيدي courage ولاد بلادك، ما تزيدي تطيحي فيهم يا كلبه يا قومية بالقوميه انتيا. خليني تسمعني بلاد، قول انت قومية ما جاتش فيك كون جيتي مراة اكي تطيبي لهم وتبعتي لهم، مش تبغضي فيهم. يخدموا مساكن في الدخان ويخدموا، بس انت دوك تطيبي لهم وتعطيهم عندك حسنه، زيد تقول لهم اديهم التبون، اما بخصوا علاه بخصوا قاعدين يطلبوا يخدموا بدراهم، يخدموا بدراهم ويجيبوا ما جاو ليك طلبوا لدارك وقال لك اعطينا، انت شفتك بعيني اللي تطلبي في الزبله، تلقطي في الباط نتاع الزبله تاع فرنسا وتهزي معاك وحده. ما يتعاونوش les immigrés. مش عامله مش immigrés والله، غير بنت قالت بنت سيدي سالم طلعت بكري في الفلوكه صبحت femme de ménage، ولات تقول لكم رجاله شوفي يخلصوا الحبس الرجالة يتميزروا راجل رجاله، يا وشوفك انت يا كلبه يا بنت كلاب، انت ولد اختك جا في فلوكه ولدي ومات. وعلامة لا هذوك aussi متزيريين كيما انت. ما يحبوش الخير لبعضها. انا كون جيت لتما والله ما عربي مروكي ولا تونسي ولا جزائري ولا حاجة، والله نعطيه واش نطيب نمدله. ولا وانت تما تبغضي فيهم يا كلبي يا بنت كلاب. اقول لهم كون اللي جانا دوك تما يتحموا فيها. انا عندي قلب واحد نذبحها هكا ونشرب عليها ونشرب الدم وقلبي ما يبردش منها. كانت تسمعيني، ماذا بك تسمعيني وشوفيني سوا. أنا بنت عنابة وأنت كي بنت سيدي سالم. أصحاب أنا أحكي على les jeunes حباب اصبروا، ما تخدموش خدمة مش، ما تدوروش بحوايج مش مليح. مصررة محنان، أنا بنت القوراني كي كانوا في الجزائر هما وأنا بنتهم. أنا بنتهم ربوني هما. نهار عادوا رايحين يبكيو علي، نديو غير مسميني نانا، يحبوا يديوني غير يما ما خلتنيش نروح. sinon أنا رحت بكري، كانت البلاصة ب5000 في البابور. ما تخدموش بركة، تخدموا حوايج مش مليح، خدموها عقدكم، كلوها عقدكم، كلوا شوية وخبيوا شوية، يا تعملوا شوية projet وهبطوا هنا لبلادكم، تزوجوا ولا ديروا طوموبيل ولا ديروا كاميون ولا حتى هنا. sinon بلادنا ما يخصها والو ولدي، فيها كل شيء. الله غالب الصحاح اللي حكم قاعد بومدين. بصح هذوما كل وليدي سراق. ملي راح بومدين، بومدين جاب لنا الرواسي، بن بلة جابنا المصريين معلمين، حدا جاب بومدين باش المصريين راحوا جاب لنا الرواسي، الرواسي خدموا في الحاجة بديها ingénieur، كلهم des ingénieurs وطبا. زاد جا راح مات هو، زاد جانا شكون هذاك؟ شادلي. هالشاد هذاك وخربطها في بعضها، خربطها تخربطها كبيرة. زاد راح جابونا داك اللي في المروك هذاك هتمتم قتلوه. بودياف. زاد جانا تيبوسي بوتفليقة. يمو كانت بكري عندها. المهم نحكوا على حمام كان عندها حمام في وجدة. المهم انا حكيت لجارتهم ولقيتها في عنابه، قالت لي لبوتفليقه امه كانت هكا. المهم بعد صبح رايس هاك شفتي مدغله المركنتيه ولا ما درش بيه. زاد جنادية هاو قاعد كيما رانا حتى غير يقول لك انا وانا شوفي الفم وهو يعاون الساعة في تونس. تونس الاكسجين هاي politique يا يما افهم يا راهي دي مش يعاون. ما نتحقش مع التوانسة نديروا سياسة سياسة واش يعطيونا منهم التوانسة، يعطيونا politique، يعطيونا الفوحه تاع على انا نحبو يسمع هذا التبون هذا المعاون اللي يعاون تونس يروح يعاون les jeunes، يعمل لهم وزينه، يعمل لهم شركة، يدخلهم يخدموا. ما عجبكش دركا في la Récombitat بعد بالشمع ويبيعوا فيها. يغيرك تشوفي jeune كيما كاكا هو la police تجري وما يجريو وراه. مخصوص باش يوزن لهم يبني لهم هام يلقطوا في الزبله. شوف وعلاه jeune انت ولدك لا تدخلتي للحبس، خرجتي من الحبس وما نعرف وين حطيتي، الاخر كيف كيف الاخر كيف كيف كلها وجات في الشعب مسكين الزوالي بركا les jeunes تاعنا. انا كي نشوفهم يجعني قلبي هنا. يروح يمد للتوانسه وزيدوا زيدوا les jeunes تاعنا يروحوا تما، شو يروحوا تما؟ يروح كاين دبي كاين حتى للهند. والله يا هما اللي يقول الفرنك تاعي يعايرونا بالطبة كي تجيو عايبين تجيو مرتاحين. لا ما عندناش طب، احنا مخصوصين، مخصوصين ماكلة، مخصوصين. كان على الكرسي تاعهم. هم عاد يجونا الليبيين هاك تشوف هاي. ايه الليبيين ما سمعناش منهم العين. هما واش عندهم يصلح؟ نعطي ما عندهم حتى هم يجوا من عندنا باش عايشين. ويزيد هو تبولي قاعد يمدلهم ينحي من فم لجان الصبر باش يحب يتزوج ما عندوش دار. كان عنده زوج ملاير 300 ملاير وسكن ومليار باش يتزوج. هذه هي. ما عندوش فريجيدار، ما عندوش غاز. من دورها تحصل خلينا منها يما والله عييت منها. لا البلاد نحكي جوج. ها شكون اللي هنا؟ غير اللي عنده شكاير صوارد بني هنا وساكن هنا. وجمع الناس الخير نقول عنا الخير روح l'essence انا نعطيه لتونس وال électricité كنت في la douane ومشى علينا الضو. احنا بلا ضو هكا نترعدوا بالبرد كي كنا بكري نروحوا نكاشيو نترعدوا هكا بالجرس في la douane. هما عندما عايشين الضو شاعل والغاز. تلقى يقول لك نحبوا الغاز يعدي العناب ويدور ال tuyau لتونس نعودوا نديو الغاز gratuit ويمدلهم هذاك العيب هذاك. روح زيد دير رجل في رجلك بخشم خشم فينك. بشوف المركنتية واش عندها. واحد انا عندي 3 ولاد بلا زواج. وجاو يخدموا على ما عملهمش وزنوات. لا هو يا ربي يمد لتونس يشبعها ويمد للاخرين. هذا ليه اللي يقولوهم اللي تحت ما واحد ما يشوف. خلي يزيد مازلت نشوف. ها مازلت شوفي يا اسموها يا بنت البدوية الصغيرة اللي حطيتي روحك قلتي راح نطلق مع راجلي ولا تطلقي من عنده ولا لا خليني كمان ولا تطلقي من عنده راح تلقاي راجل خير منه. انت لا اللي عنده صوارد انت تصحي اللي عنده صوارد خذ يعود عنده صوارد يدير عليك امراة. انا كملت صاي يدير عليك امراة. ومكره حتى في صحاباتك اللي يستناو فيك غير وقتاش تطلقي. والله نولي راجلي والله نعمل كما عملت يمك. هاك شفت يمك مش امراة عملت عليك من الدنيا.